رحلاتنا الماضية كانت كلها بين الأرياف والطبيعة، لكن اليوم رحلتنا مختلفة. أربعة عشر جزيرة متصلة بواسطة 57 جسر شكلوا عاصمة الدولة الثالثة من حيث المساحة في أوروبا. هاي الدولة اللي ما خاضت أي حرب من أكثر من 200 عام، وعاشت على مدى قرنين أعوام طويلة من السلام. هاي المدينة مزجت بطريقة بنائها بين عراقة الماضي وحداثة الحاضر. هنا عاصمة مملكة السويد. وصلنا للقصر الملكي السويدي، واهلا وسهلا فيكم بستوكهولم. ستوكهولم. لما منحكي عن عاصمة أي دولة أوروبية، فأول شي بيخطر ببالنا هو معالمها التاريخية يلي بتحكي عنها. ولمعالم ستوكهولم التاريخية حكاية تانية فريدة من نوعها، وأول شي بيميزها مدينتها القديمة يلي متربعة لوحدها على أهم جزيرة من الجزر ال14 يلي انبنت عليها العاصمة ستوكهولم. ولهيك حبينا نبدأ مشوارنا من أحياء الجاملستان كما تسمى باللغة المحلية. نحن حاليا بأقدم ساحة بستوكهولم داخل المدينة القديمة جاملستان. بهي الساحة انبنت أول صيدلية بكل السويد. تتميز الجاملستان بأزقتها الضيقة العائدة للعصور الوسطى، واللي بيغلب عليها الألوان الدافئة يلي بتكسر برد هي العاصمة الإسكندنافية القاسي بأغلب شهور العام. وبتتميز كمان بالشوارع المرصوفة والمباني القديمة والكنائس الأثرية وساحاتها الجذابة المليانة بالكافيهات والمطاعم ومحلات التحف والتذكارات. هذا التمثال اللي شايفينه هو أصغر تمثال موجود بين أحياء ستوكهولم. صراحة ما بعرف لشو بيرمز، بس شايف قطع معدنية حواليه. بعمق هي الأحياء القديمة في بناء بيضاوي عريق متربع على الواجهة البحرية ومربوط بعدة جسور. هذا البناء هو البرلمان السويدي. وكون السويد دولة بتفتخر بنظامها الديمقراطي والشفاف، تحول هذا المكان إضافة لكونه مركز لإصدار القرارات والتشريعات، كمان أصبح مزار سياحي بيقدر أي مقيم أو سائح دخول وزيارة هالمبنى العريق بأوقات محددة. من داخل هذا المبنى تتخذ قرارات السويد بشكل كامل. ولهذا البناء رمزية كبيرة عند السويديين. بعد هاي الجولة الغنية والممتعة بين هاي الأحياء، اتجهنا لنزور أقدم كنيسة محافظ عليها من العصور الوسطى. وراي مباشرة أقدم مبنى محافظ عليه من حقبة العصور الوسطى بمدينة ستوكهولم. هذا البناء يسمى ريدرهولمن شيركا، كنيسة ريدرهولمن الواقعة بجزيرة الفرسان، أحد الجزر يلي تشكل العاصمة السويدية. ومدفون بهاي الكنيسة عدة ملوك بينتموا لنفس الحقبة التاريخية. بفترة بناء هاي الكنيسة كانت الأبنية بستوكهولم خشبية، وهذا كان البناء الأول من نوعه يلي انبنى بمادة الأرميد الأحمر. واليوم صارت الواجهة البحرية لهي الكنيسة أيقونة لمدينة ستوكهولم، بحيث أنك أول ما تشوف هاي الواجهة بأي صورة رح تعرف أنها من العاصمة السويدية ستوكهولم. هي واحدة من المشاهد المألوفة لاستعراضات الحرس الملكي بشوارع وأحياء ستوكهولم القديمة، واللي بتتكرر بشكل يومي خصوصا بالأماكن المحيطة بقصر الملك يلي توجهنا لنصوره ضمن جولتنا بهي المدينة. وصلنا للقصر الملكي وسط ستوكهولم يلي انبنى عام 1760 بعد ما احترقت القلعة القديمة يلي كانت بنفس المكان. رح نعمل جولة بالمنطقة وناخذ لكم بعض اللقطات. القصر الملكي هو المقر الرسمي للعائلة المالكة، واللي بيطل منه ملك السويد وعائلته بالمناسبات الرسمية،
وأبرز هاي المناسبات يوم 6/6 يلي هو اليوم الوطني للسويد. بهذا اليوم بيلتقي مع الناس، وبعدها بيتوجه الملك هو وعائلته على عربة ليسلموا على الناس متجهين لمكان الاحتفال. طبعا مسموح لأي مواطن أو حتى سائح الدخول على القصر بأوقات محددة، والتصوير متاح للجميع بدون أي قيود. تربط ستوكهولم شبكة مواصلات عامة ممتازة بتغطي كل الأحياء والمناطق بشكل ما بيخليك تحتاج لأي سيارة خاصة. ولأنه السويد من الدول المعروفة بالحفاظ على البيئة، فأغلب وسائل مواصلاتها بتعتمد على الطاقة النظيفة والمتجددة. قطاراتها وباصاتها مريحة ونظيفة دائما، وإذا كنت حابب تضل بالهواء الطلق فيك تستعمل هاي السكوترات يلي صارت منتشرة بأغلب المدن السويدية والأوروبية بشكل عام. إذا حابب تضل بالهواء الطلق ومو حابب تمشي، فيك تستعمل هاي السكوترات المنتشرة كثير بالسويد بشكل عام وتشغلها عن طريق ابليكيشن بالموبايل. مع كل هالجمال والرقي فوق الأرض، في عالم تاني مختلف تماما تحت الأرض. شبكة محطات مترو ستوكهولم الفريدة من نوعها على مستوى العالم، والمحفورة بالصخر بطريقة عجيبة صعب تصديقها. رح تصدمك هاي المحطات بمجرد ما تنزل تحت الأرض تتنقل فيها، وكأنك فايت على مغارات ضخمة مليانة بالإبداع والفن. خلال جولاتنا بستوكهولم استعملنا مترو الأنفاق بشكل أساسي كوسيلة للتنقل بأحياء مدينة ستوكهولم العاصمة السويدية. ولمحطات هذا المترو قصة فريدة من نوعها. مثل ما نكون شايفين كل محطة من هاي المحطات هي عبارة عن لوحة فنية بتصميم مختلف. تم إنشاء مترو ستوكهولم عام 1950، وليومنا هاد يعتبر وسيلة المواصلات الأساسية لمدينة ستوكهولم. هاي المحطات صارت تعتبر أطول معرض فني بالعالم بعدد 90 محطة منتشرة بمختلف مناطق ستوكهولم. أشرف على رسم ونحت الأعمال الفنية الموجودة فيها أكثر من 150 فنان، وبيستعمل هاي المحطات يوميا حوالي 1,000,000 شخص. هذا العدد يلي بيشكل عدد نصف سكان ستوكهولم تقريبا. طبعا مثل ما نكون شايفين فاضي هلا لأنه احنا عم نصور بالليل، لأنه مو مسموح أبدا نصور بوقت الازدحام بهاي المناطق. في حال زرت مدينة ستوكهولم يوما ما، حتما رح تمر بهاي المحطات ورح تعرف اني ما بالغت ابدا بالوصف. صحيح انه الجو بالسويد يعتبر معتدل صيفا، لكن لا تغركم هاي الشمس الجميلة يلي ظاهرة باغلب مشاهد هذا العمل، لانه خلال التصوير فاجأنا الجو اكثر من مرة وانقلب بدقائق قليلة. وهذا التقلب ما نو غريب على أجواء الدول الاسكندنافية حتى بأشهر منتصف الصيف، وهذا الشيء اللي لازم تعملوا حسابه إذا كانت السويد أو جيرانها الاسكندنافية وجهتكم السياحية القادمة. إذا كنت ماشي بأحد شوارع المدن السويدية بدك تتوقع بأي لحظة ينقلب الجو وتنزل المطر وتضطر تقعد بمكان مغلق. لهذا الشيء أنا بنصحك يكون معك شيء للتسلية مثل كتاب تقراه بمكان عام مغلق أو مفتوح. بحكم اني بسافر كتير فبيهمني موضوع الوزن الزايد، لهيك انا بستعمل تطبيق اسمه ستوري تيل. تطبيق ستوري تيل يلي بضم آلاف الكتب الصوتية باللغتين العربية والإنجليزية. هذا التطبيق وفر علي وزن الكتب الورقية أثناء السفر، والأجمل انه في حال ما كان متوفر معي انترنت بقدر استمع للكتب أوفلاين. واللي بيميز الاستماع على هذا التطبيق أصوات القراء السلسة يلي بتحببك بالكتاب أكثر، حتى أنك بتقدر تسرع وتبطئ القراءة حسب وقتك المخصص. وبعكس الكتاب الورقي بقدر استمع لكتابي المفضل وين ما كنت وشو ما كنت عم أعمل. من خلال اللينك تحت هذا الفيديو بتقدروا تجربوا هذا التطبيق لمدة 14 يوم مجانا. وإذا عجبكم وحبيتوا تشتركوا
فالاشتراك الشهري هو $10 فقط. وعني شخصيا سعيد جدا باستخدام هذا التطبيق، خصوصا انه لقيت فيه الكتاب يلي كنت حابب اقراه من زمان، ويلي هو كتاب 40 للأستاذ أحمد الشقيري. أكيد حاليا عم تسألوا حالكم إذا كنا عائلة وين المناطق اللي ممكن نروح عليها بستوكهولم، وأكيد أنا ما نسيتكم وحضرت لكم قائمة لعدد من هاي الأماكن يلي بتقدروا تزوروها أو تستمتعوا فيها مع عائلاتكم بهاي المدينة. لكن في ملاحظة أنه بعض هاي المناطق مسكرة أبوابها حاليا بسبب الجائحة والظروف، وأبرز هاي المناطق مدينة ألعاب جرونا لوند الرائعة بإطلالتها البحرية المميزة، ورح يكون يومكم فيها مميز انتو وعائلاتكم وأطفالكم، ويلي مشهورة بأعلى أرجوحة بالعالم على ارتفاع 122 متر. المكان الثاني هو مبنى إريكسون جلوب، واللي يعتبر أكبر بناء كروي بالعالم. داخل هذا البناء ملعب هوكي ضخم وصالات للعروض والحفلات الموسيقية، أما من الخارج فمثبت عليها كبسولات زجاجية متاح الدخول لها لتقدر تشوف مشهد بانورامي علوي لستوكهولم. والمكان الثالث هو متحف فاسا البحري. هذا المتحف بيعرض السفينة الوحيدة من القرن ال17 يلي تم إنقاذها وهي بحالة شبه ممتازة، والمتحف تسمى فاسا على اسم هاي السفينة يلي فيها 64 مدفع، ويلي غرقت برحلتها الأولى عام 1628. ويعتبر هذا المتحف الأكثر زيارة بين متاحف الدول الإسكندنافية. ولهون تنتهي جولتنا بعروس الشمال ستوكهولم، وهي كانت تغطيتنا الأولى من مملكة السويد، وحاليا بصدد إنتاج التغطية الثانية منها. لهيك تأكدوا من تفعيل زر الجرس ليوصلكم المقطع الجديد حال رفعه. إذا وصلت لهذا المكان من الفيديو لا تنسى تكتب لي كلمة السر لأعرف عدد الناس اللي وصلوا لهون. وكلمة السر لليوم هي السودان في قلوبنا. حبيت تكون هي كلمة السر اليوم كنوع من التضامن مع هذا الشعب الطيب يلي عم يمر بظروف صعبة. لا تنسوا تدعموني بتفاعلكم ونشر الفيديو بكل مكان لأقدر استمر، والأهم لا تنسوني من الدعوة الصالحة. وبشوفكن على خير بإذن الله. إلى اللقاء.